فحل 2019، هيربوس مباشر، ابن فيكو بلكسي مباشر، ابن الثاني ناشونال. هذا شباب ابن الثاني ناشونال وحفيد الاول ناشونال. ما شاء الله بابا بابا بعد طير ما شاء الله، طير فوق الوسط يعني مو خشن. طير متلك. ابن الثاني ناشونال مباشر، شهادة الهيربوس مباشر. جسمه وسطاني فوق الوسط بشوية، بس ما شاء الله على النعومة شايلها. هيربوس ابن الثاني ناشونال شباب، ثاني ناشونال، ثاني بروفنشال، وحفيد الاول ناشونال. هيربوس 2019، هذا الفيجو بلكسين، ثاني ناشونال ارجنتينو على 9228، ثاني بروفنشال على 5374، ثاني بروفنشال ارجنتينو على 1511. الامايه تصير بت اورنج كينج، بت الاورنج، اورنج كينج اللي هو اول ناشونال على 3869، واول بروف على 2515، واول على 407. اربع مرات، اربع مرات اول، اربع مرات اول. طابقي على طيره. ام الثالث على 2000، على 292 و33 ناشونال، يعني الطيرة تصير نص اخت ل 33 ناشونال. وبت الاورنج كينج اللي هو اول ناشونال على 3869، ابن فيجو بلكسيم، ابن فيجو بلكسيم، ثاني ناشونال، اول بروفنشال، ثاني بروفنشال لاف. شهادة الهيربوس مباشر شباب، هذا ابن الناشونال شباب، ابن الناشونال، وحفيد الناشونال، اول ناشونال وثاني بروفنشال. هيك طيور شباب بيها اصول كلش قوية. تحياتي.